السلام عليكم، سلام لجميع ال Facebookeurs و spécialement les fans تاع la page DZ Pro. اليوم ان شاء الله نوريكم كيفاش تيليشارجيو serveur Nukamed، serveur يحل كاع قنوات الجزيرة الرياضية. بلا ما نطول عليكم، نضغطوا على الرابط هذا. نهبطوا لتحت، نخيرو الاولى slow، نضغط عليه. Bon، نستناو العد التنازلي بدا من 46 secondes ولا ما شحال. نقلوا الكتابة اللي راهي فوق. نضغطوا على هنايا. في حالة يجيكم هكذا يقول لك لازم تسنى 58 minutes. اذا كنت في Google Chrome في ال clavier ضغط على shift contrôle supprime، shift contrôle supprime، تخرج لك هادي. او وروح هنايا وين كان la clé هادي، personnaliser et configurer Google Chrome، هو paramètres، ومن بعد نديرو afficher paramètres avancés، نهبطو effacer les données de navigation، ومن بعد نكوشيو vider le cache plus supprimer les cookies et cetera. نكوشيو على هاد الزوج ونضغطو على effacer les données de navigation، c'est bon. و مازال حاجة مهمة، نطفي المودم وعاود شعل المودم باش 58 minutes هادي تروح، تعاود تولي 46 secondes برك، تسنى غير 46 secondes ماشي 58 minutes. كيما راكم تشاهدوا هنايا طفيت المودم ونستنى يعاود يروبوتي. ومن بعد نطلعو الفوق نديرو actualiser، continuer. هادو slow، نستناو 48 secondes. نكتبو واش كاين الفوق. نكليكيو على slow. هاكو تشوفو من تحت هاوي télécharger، كمل كليكيو عليه، نهبطو الاخر او خرج عندنا ال serveur كيما انا. Bon، كليك عليه وقعد كليك عليه ونجليسي la souris vers le bureau ونطلق او décompression، كليك عليه. نكليكيو clic here راه يجي، ونروحو لل démo نديرو la configuration. ملاحظة برك، لازم نريليو ال démo تاعنا مع ال PC par un câble. هاد الكابل اسمو câble DB9 كما هو راهو مبين في الصورة. نديرو منيو، نهبطو outils، نزيدو نهبطو لتحت case، ومن بعد نزيدو نهبطو case options. ومن بعد نخيرو نكليكيو على serial port usé، نحوسو G-box SSSP 3SP، نكليكيو عليه ومن بعد نديرو oui ولا yes، ومشاهدة ممتعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.